قبل داعش اكو مجالس عسكرية شكلت، مجالس عسكرية شيوخ محافظة الانبار والبعثيين والضباط السابقين، اللي هم نفسهم اعترفوا باعترافاتهم السابقة وبتصريحاتهم هم ان هم اللي تعاونوا مع داعش. داعش تحررهم يمسكون ارض قبل ما ينقلب السحر على الساحر. اذا اكو تعاون من ابناء المحافظة لا مع داعش. اجيش على هذا الموضوع. اي. نعم، صارت مجالس عسكرية بعد ما وصلوا الى مرحلة انه خلص الاسلوب الديمقراطي، اسلوب التظاهر السلمي، سنة كاملة وماكو نتيجة. فمن ماكو نتيجة، قلت لك، راح قسم من الناس الى موضوع انه العنف هو الحل. الحل. ذول اللي راحوا العنف ما راحوا ويا داعش، راحوا انه بطريقتهم الخاصة. داعش استغلت هذه القضية، دخلت. من دخلت داعش ما كان احد يعرف شنو داعش بصراحة. عرفوها قاعدة. ها؟ عرفوها قاعدة. ولا يعرفوها قاعدة. قسم يقولون ثوار، قسم يقولون ناس جاية تتحرر. فقسم من هؤلاء تورطوا معتبرين أنه سيستفيدوا من هؤلاء كمسلحين، ولكن النتيجة لهم، هم الذين سيسيطروا.